حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى، ليس وراء الله منتهى. لا إله إلا هو رب العرش العظيم، لا إله إلا هو رب العرش العظيم. اللهم أنت المستعان ومنك الفرج، ومنك الفرج، وإليك المشتكى، وإليك المشتكى. يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب،